سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي شاف زاد لينا. صلوا على رسول الله. اليوم جبت لكم كيكة في 2 دقائق ناجحة 100%. نبداو على بركة الله. نخلطوا بال fouet 3 عظمات، 3 بيضات بحرارة الغرفة. خلطي مليح بيدك برك، لا ما تستعملي الروبو. وتزيدي لهم نص كاس سكر، تخلطيهم مليح. ونضيفوا مغرف صغيرة عطر الليمون كما راكي تشوفي. تخلطيه بال fouet. صدقوني ما تديلكمش خلاص الوقت، اسرع كيكة نديرها يعني. نزيدو كاس غير ربع زيت وتستمري في التحريك بهذه الطريقة. وتكوني غربلتي 2 كيسان فرينه مع 2 sachets خميره الحلوى. نعاود 2 كيسان فرينه مع 2 باكيات خميره تاع الكاطو، الوحدة تهز 10 غرام خميره تاع الكاطو، تسمى 20 غرام خميره تاع الكاطو. نغربلوهم ونضيفوهم للخليط تاعنا ونحركو بال fouet تاني كيما راكي تشوفي بهاد الطريقة. ونضيفو كاس حليب سخون كيما فاض خلص جيبيه الكاس تاعك. هذه المرحلة ما تخافي منها ما والو. وكملي حركي حتى تولي لك كريمة يعني. شوفي كيما راكي تشوفي هاد القوام تاع العجينة تاعنا تاع الكيكه تاعنا. بعد ما حطينا الكاس تاع الحليب الساخن يغلي يعني، تكوني وجدتي ال moule تاعك تاع الكيكه، حطينا له papier cuisson. لا ما عندكش تدهنيه شوية زبدة، ترشي له شوية فرينه بهاد الطريقة كما راكي تشوفي. تكوني سخنتي ال four تاعك مليح، تخبطي ال moule تاعك هكا وطيبيها على درجة حرارة 180. طيبيها من تحت وزيدي تحمريها من الفوق. نتمنى تجربوا هذه الوصفة، ما تديلكمش خلاص الوقت واقتصادية تاني. تزيين يبقى اختياري كما تحبين. حطيت لها شوية جلجلانيه، تحبوا تحطوا الحلوى الملونة، تحبوا تحطوا شوية مكسرات من الفوق ثاني، كيما تحبوا. تزيين كيما تحبوا نتيا واش يحبوا وليداتك. هذه الكيكه تاعنا من بعد ما طابت، الصورة يعني راهي بربي ان شاء الله تعبر. شوفوا كيفاه تبان خفيفة هشه. طيبيها تحمريها من الفوق مليح، وشهية طيبة. نتمنى تجربوها وتنجح لكم. ما تنسونيش بدعمكم، ديروا j'aime، بارطاجيو الفيديو باش تعمل فايدة، فعلوا الجرس باش يوصلكم جديد ان شاء الله. كما راكم تشوفوها هي تبان هشه يعني. جربوها وما تندموش. المقادير راهي مضبوطة مضبوطة يعني تاع الصح. تاكلوها مع كاس تاي كيما هذا بنين ان شاء الله. ودعيوا لي لخويا ربي يرحمه ويوسع عليه. ومرحبا بكم في قناتي شاف زاد لينا.